ارجع احييكم مشاهدينا، وطبعا زميلنا محمد سعد ايضا متواجد معنا هنا في قاعة التسخير الجوية عشان يساعدنا في تغطية معرض البحرين الدولي للطيران. اكيد طبعا راح ننتقل لزميلنا محمد سعد وتغطيته جدا مميزة لفعاليات معرض البحرين الدولي للطيران. ننتقل الى محمد. صباح عليكم الخير لكل مشاهدينا ومستمعينا. اليوم انا مع زملائي حسن ونوره في تغطيه مباشره لمعرض البحرين الدولي للطيران 2014. مثل ما تشوفون وراي الاجواء جميله، طائرات من كل الانواع المدنيه والعسكريه. راح يكون معي ان شاء الله في هذا اللقاء ضيف من المنظمين الموجودين في هذا المعرض، الملازم حسن احمد. صباح لك بالخير وحياك الله. صباحك بالنور والسرور، نرحب فيكم في معرض البحرين 2014. يعني احنا هذا المعرض الحمد لله بدأنا فيه من 2010 تقريبا الى هاي السنه، وبعدين في تطور وفي تحسن الحمد لله. استاذ حسن، لو نتكلم عن تنظيمكم اليوم، الطائرات هذه اللي توصل الى قاعده التسخير الجويه، شلون يتم تنظيمها في من ناحيه الهبوط ومن ناحيه انه يعني توقفونهم في اماكنهم المطلوبه يعني؟ والله التنظيم يكون مجزأ. طبعا اول شيء يستقبلهم برج المراقبه، عقب عندنا العمليات، والعمليات يحولونهم علينا لما توصل على الرنوي، فاحنا نستقبلها من الرنوي ندخلها للاريا مالتها او المنطقه مالت المربع. فكل شركه او كل طياره لها موقف خاص لها، فنعطي الطيار اشاره نوصله داخل المنطقه، وبعدين نوصل اي خدمه يحتاجها من كهرباء، من اي شيء، من تزويد، بيكون صوبنا، وبالتعاون مع الشركات الثانيه اللي هي طيران مدني وشركه باص. بالنسبه لي يعني اختيار مواقع لهذا الطائرات، هل وفق معايير معينه او ان هناك اسس معينه لاختيار الاماكن لهذه الطائرات؟ هو طبعا في معايير وفي اسس، بس هاي كلها بيكون تنظيم العمليات، يعني هم اللي يوزعونهم مع الشركات بخصوص على حجم الطياره وعلى حجم الشركه نفسها. بالنسبه للجهات المتعاونه معاكم، خلينا نتكلم عن الجهات المتعاونه ودورها في نجاح هذا المعرض. والله الجهات هي كثيره، بس اللي احنا نتعامل معهم كمينتنس، جراوند مينتنس، احنا نتعامل مع العمليات، واللي هي بعد عندك شركه باص وطيران المدني، هاي تعاوننا معهم مباشره. اي نعم. استاذ حسن، يعني دومك يعني مريت على المعارض السابقه ايضا، خلينا نتكلم عن هذا المعرض. هذا المعرض شنو الجديد فيه؟ شنو الامور اللي تم اضافتها ليكون معرض مميز اكثر من المعرض السابق؟ اي نعم، طبعا احنا ابتدينا بمعرض اللي سبقونا المعارض، كان ما شاء الله بعد ناجحين، واحنا بهالسنه احس ان احنا بعد نجحنا بزياده ان شاء الله، بعدد الطائرات، بعدد الشركات اللي شاركت كشركات يعني علميه، فنشوف يعني ان احنا الحمد لله صارين احسن من قبل، وان شاء الله بنكون بعد احسن واحسن. اتمنى هذا الشيء ان شاء الله. يعني من ناحيه الاقبال، خلينا نتكلم عن الاقبال على هذا المعرض، يعني من النسخ السابقه شلون شفت الاقبال من الناس؟ ايضا توقعاتك لهذا المعرض اللي احنا فيه اليوم؟ والله الاقبال نشوفه اليوم هو اول يوم المعرض، والناس بعد تبتدي تجي، وبخصوص الشركات ترى زادت عن قبل بكثير، وان شاء الله احنا نتوقع بعد ان الاقبال بيزيد في اليوم الخميس، يعني الناس دوام، فالجمعه والسبت هو اجازاتنا، الناس بتجي لنا ان شاء الله، وان شاء الله بتتفاجئ باشياء حلوه عندنا. استاذ حسن، من ساعه انت حرصت ان الطائره اللي ورانا تطلع، اكيد عندك طائرات معينه تحبها، خلينا نتكلم عن هذه الطائرات. سلاح الجو الملكي عندنا احنا، هاي طائراتنا اللي في 16، الفا 5 والكوبرا والاباشي، وعندنا الهوك، هذين كلها تبع سلاح الجو. وطبعا الار جي اللي هي حق المسافرين تبع سلاح الجو. الحمد لله يعني سلاحنا قاعد يكبر احسن واحسن ان شاء الله. ايضا تعرف بسيط حول يعني الطائرات هذه اللي الموجوده في سلاح الجو الملكي، يعني خلينا نتكلم عن شو اللي يميز كل طائره منهم، دومك يعني مشرف عليهم ودائما تشوف هذه الطائرات. عندنا الطائرات ف 16 من احدث الطائرات، هي طائره يعني حديثه امريكيه الصنع. نعم. وهل الطائرات الاخرى الموجوده؟ عندنا الاف 5 بعد امريكيه، وعندنا الهوك هي بريطانيه. تمنياتك لهذا المعرض؟ الله يجزيك خير. والله نتمنى ان نكون ان شاء الله وفينا وكفينا، وان شاء الله يكون الجمهور مرتاح من هاي الشيء. الف شكر لك استاذي، شكرا، يعطيك العافيه. مشكور، ما قصرت، فما قال.
مشاهدينا طبعا هذا المعرض اليوم احنا يعني ندعو كل من يشوفنا هذا المعرض الجميل. هناك الكثير من الطائرات الحديثه، هناك طائره جميله جدا للامانه تركيه اول مره تطلع من المصنع، اول مكان توصل للبحرين. فالامانه هذا المعرض هذا العام راح يكون متميز جدا. ندعو الجميع، جميع اللي تشوفنا، جميع اللي سمع لنا انه يكون موجود اليوم في هذا المعرض. هذا المعرض الرائع ان شاء الله يعني يكون يعني جزء كبير من نجاح في هذا العام لمملكه البحرين ان شاء الله، ونشوف انجازات كبيره في مملكتنا الغاليه. الحين نكون ان شاء الله ختمنا معاكم هذا اللقاء الاول، نرجع للزملاء في الاستوديو. يعطيك العافيه محمد سعد، ما شاء الله عليك على هذه التغطيه المباشره ايضا من معرض البحرين الدولي للطيران. التغطيه راح تكون مستمره ان شاء الله باذن الله. صباح الخير لكل مشاهدينا ومستمعينا في هذا اليوم الثاني تغطيتنا لمعرض البحرين الدولي للطيران يعني 2014. طبعا مثل ما تشوفون وراي هذه اللوحه الجميله المرسومه من الطائرات المدنيه والحربيه اللي تكونت على قاعده التسخير الجويه اليوم هنا عشان تكون لكم هذا المعرض الجميل. اليوم طبعا معاكم انا راح اكون في لقاءات خاصه بالمشاركين في هذا المعرض. معي في هذا اللقاء الاول ريك جارش من شركه لوكهيد مارتن. Good morning, Mr. Rick. Good morning, Mohammed. How are you? Good, thank you. Mr. Rick, if we talk about your company, Lockheed Martin, what kind of services do you provide? Well, Lockheed Martin is the largest defense contractor in the world, and certainly we look to form partnerships with various countries all over the world to provide for their defensive needs. In our corporation, we have the expertise with a multitude of companies that can provide services anywhere from IT to under the sea to over the sea to space to aircraft to fighter aircraft. Any solution basically that is for the defense, homeland security, any of those types of things, FAA, controlling traffic, communication systems, anything like that that is involved with the defense of a nation or working to make the civil governments more effective and more efficient. We have the capability to do that. Then if we talk about the market in Bahrain, the GCC, the Middle East, how do you evaluate this market in the area? Well, this is a very important region, and for the stability of the world, we've developed great friendships over the years. We've been here for 50 years in the region. We have been in Bahrain for a long time. We consider ourselves partners in the defense of this great nation. And we are very proud that the Bahrainis were the very first GCC Gulf state to procure the F-16. And as you know, it's the most advanced fourth generation fighter in the world. And so the Bahrainis were the very first to bring it to the region. And we continue to maintain that partnership with them that we're very proud of. And we help them maintain their fighters, and we're here in current discussions with the Royal Bahrain Air Force and the Bahrain Defense Force to keep their fighters on the leading edge of technology. You know, we're always upgrading, we're always updating. As you know, we're the only fifth generation company. The two fighters that we have now are the only fifth generation fighters in the world. And the F-22, and which you've seen fly by in the show, and of course the F-35. And the same engineers that develop these aircraft also backfill with the technology and the capabilities of the F-16, keeping it on the edge, leading edge of technology. So Bahrain has a wonderful Air Force and a good defense system, and we're here as a partner to make sure that it stays on the leading edge. Awesome. Yeah, Mr. Rick, let's talk about the air show. Yes. Now this is the third air show that you come to Bahrain and participate in. Let's talk about from the first to the third, how you evaluate the development and enhancing in this air show. Well, it's like anything. Bahrain does their everything first class. We came to the first air show, and it was small, a similar venue, but less participation, you know, and because it was new. But it was very well organized, and the value to, I believe, the other Gulf states and the other friends in the region, I believe, from what I saw, was very effective. But they've only continued to improve it over the years. You know, the second one was better, and this one is even better. But it's like Bahrain does; they always do it first class.
About the company, you're Lockheed Martin. You participate in worldwide international air shows. Yeah. So let's talk about the most important air shows that you participated in, and how you see the market in the whole world. Well, you know, every region in every country has their shows are here for a reason and for importance. And for us, we're here to support our partners. Yeah. Bahrain's a partner. We're here at the Bahrain Air Show because we are partners. With the Dubai Air Show, we participate in that because we're partners with the UAE as part of the GCC, as part of the defense of the region. And in addition, we do foreign bureau in this region. My specialty is the Middle East, but we have, as you know, a worldwide company. We're all over from the Singapore Air Show to every air show, Australia, you name it. Where there's an air show and we have defensive needs and we have customers that we're supporting, we're there. Yeah. And each one has its own unique good things and bad. It's like everywhere. There's a good reason for every one of them. And Bahrain is certainly a top-notch one, and we're very happy and pleased to participate in it. In your opinion, what is the challenges that they are in the region or the GCC? Let's say talk about the Middle East as a whole region. Sure. Well, you know, this is a tough neighborhood. There's a definite threat, and there's a definite need, and there's definite security concerns from each one of the Gulf states for various reasons, whether it's geographic, whether it's, but all the tentacles here, the threat is real. Each one of the countries has their own defense needs, and they have their own legitimate needs to defend themselves and their sovereignty of the nation and of the Gulf Cooperation Council and the Gulf Cooperation States. And so the needs there, and we're there to help solve and meet the needs so that as a coalition, as an individual state, that they maintain the security. And that's what it's all about, is maintaining security and peace in the region. In your vision about the air show in like 2 years, 4 years, 6 years, what do you think that it will happen in Bahrain among this air show? Well, what I see and know in my many years, I lived here for 2 years, by the way, when I was in the U.S. Air Force at the U.S. Embassy. And that's where I had my love, growth and understanding for Bahrain. Yeah. That's my second home, I consider. But I think like anything that Bahrain does, it's going to continue to get better and better. So what it'll look like in 2 years, I feel confident to say it'll be better than this year. And as you say, projected on, I see good things. I noticed that you say Bahrain with the ha. It's yeah. As Arabic, you know, it's very fine. So let's talk about when you lived in here 2 years. What's the most thing you loved in Bahrain? I like the people. I like the people. The Bahrainis are very good people. I believe I developed many friendships over the years, and I maintain some of those friendships now with the people that I enjoy coming here and seeing old friends. I do believe that it's a nice country. I believe that what the country stands for is top notch, and I like pretty much everything about Bahrain. Thank you. And we see there is a strong friendship between the United States and Bahrain. Let's talk about this friendship. It's not only partnership; it's a friendship. Absolutely, absolutely. It's a friendship. We've been friends for a long time, and the military-to-military relationships are good. The political relationships are good. Like anywhere else, there's good and bad, and things change, and it's like families. You know, sometimes you're not happy with your family, sometimes you're happy with your family, and so those things come and go and change. But the legitimate military relationships and a desire to see Bahrain from a civilian. I'm not speaking for the U.S. government. I'm speaking as a person who knows Bahrain, as a person who's been in the military and served here in Bahrain. I believe that that friendship is a long, enduring one, and it will thrive for a long time. So thank you so much, Mr. Rick. Thank you. Sure. Thank you, Mohammed. مشاهدينا طبعا هذا كان اول لقاء اليوم في تغطياتنا في اليوم الثاني لمعرض البحرين الدولي للطيران. راجع لكم بعدين حين نرجع على الزملاء في الاستديو. المستمع على برنامجنا طبعا اليوم الثالث تغطيتنا المباشره لمعرض البحرين الدولي للطيران لعام 2014. اليوم انا موجود مو في الساحه، موجود في المعرض المصاحب لمعرض البحرين الدولي للطيران. الكثير من الشركات
المحلية والدولية قادمة إلى هذا المكان لتعرض منتجاتها وخدماتها وتسوقها في هذا المعرض. أنا طبعا الآن أمام BAE Systems. طبعا بنتعرف على هذا القسم وشنو الخدمات اللي يوفرونها. معاي طبعا أندرو ومعاي أيضا فوكسي. Good morning and welcome to Bahrain. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. How are you? Mr. Andrew, if we talk about your section, BAE System, what kind of service do you provide and what products do you do? At BAE Systems, we're a premier defence and aerospace company based in the UK, but also have considerable presence in North America. And what we're doing here by participating at the Bahrain Air Show, giving us the opportunity to showcase some of our aerospace technology and our aerospace products, including things like Eurofighter Typhoon simulators, so not only can people have a look at it, they can actually have a go. Let's talk about your market. What kind of market, and let's say what regions do you target around the world? We are a global defence company, but the regions such as the Gulf region are very, very important to BAE Systems. We've had a presence in the Gulf region for quite some time, and markets such as Bahrain are very, very important. We've had a relationship between the UK government and the Bahrain government for many years, and that's an important part of our portfolio here. Mr. Foxy, I'll talk to you about now your role in the BAE Systems, and let's talk about it. What kind of what you do exactly, and how is it going in BAE Systems? Well, BAE Systems is an incredibly exciting company to work for. My role within the company is to act as an air advisor, so pilot, provide operational advice on Typhoon and all matters for sort of combat air platforms. So it's an incredibly exciting time to be with the company. Everyone's looking at us now, and they see the simulator there. Let's talk about the simulator. How is it exactly, and what it has exactly? Well, the simulator is a simulation of the Eurofighter Typhoon cockpit, and we like to take it to exhibitions such as this and support our friends in the region and demonstrate the capabilities of Eurofighter Typhoon. It gives people a real chance to sit in the aeroplane as if it were for real and see what the aeroplane is capable of doing. I'll get back to you, Mr. Andrew. Let's talk about your participation in the air shows in general. And from the start, how you see the air show in Bahrain? Is it the first time to participate, or you did participate in the first and second version of this air show? We've been at all of the Bahrain air shows, and one of the things that is quite key to us is bringing fighter pilots over, because there's a lot of interest in aviation, particularly in Bahrain. And from the engineering perspective and the management perspective, we can have a lot of conversations, but actually it's when you get the fighter pilots showing actually how it works and the excitement about it, that's what's quite key to us. Mr. Fox, I get back to you again about the when I saw this engine, the EJ200 engine, I was like, is that a nuclear bomb? It's so big and it's so amazing, you know, complicated. Let's talk about the engines and the strength of the aircraft that you have in the BAE Systems. Okay, well, remember, Eurofighter Typhoon is a collaborative program, so it's not just BAE Systems. It was born out of a four-nation program, incorporating the major industries from UK, Germany, Italy, and Spain. And the engine is exactly the same. It's a collaborative engine involving the main companies in sort of aerospace engineering technology from those countries. So a mixture of Rolls-Royce, MTU, and Alenia. The combination of the airframe and the engine together are absolutely phenomenal. You will have seen the UK Royal Air Force flying the airplane here at the display, and I think you'll agree it's quite some display. That gives Typhoon really unmatched performance in today's sort of modern generation of fighters. It's a fantastic aircraft to fly. The engine, as you say, this is about a third scale model we have behind us, but it is an incredibly compact engine and very lightweight, which provides a huge amount of thrust and is also incredibly reliable. Thank you so much, Mr. Andrew, Mr. Foxy. Thank you so much, and I hope you enjoy your time in Bahrain. Thank you. Thank you very much. It's a pleasure. You're welcome. مشاهدينا، طبعا هذا كان أول لقاء لليوم في معرض المصاحب لمعرض البحرين الدولي للطيران. راجع لكم بعدين، بس نروح الحين للزملاء في الاستديو. يعطيك العافية. طبعا نشكر زميلنا محمد سعد على المعلومات عن الايركرافت سيميوليتر، واللي هي جهاز محاكاة
الطيران. مشاهدينا في التقرير التالي أيضا من إعداد زميلنا محمد سعد اللي التقى في يوم الأمس مع مستشار وزير الدفاع الهندي والذي أطلع على أحدث التقنيات المستخدمة في السلاح الجوي الهندي. خلكم ويانا. Research and Development Organization is the prime design and development organization for the Ministry of Defense in India. All the weapon systems for the armed forces which have to be designed are designed by DRDO. What you see here is one of the examples of the early warning system, which is one of the best in the world, which we have brought here for display. We are also making combat aircrafts, we are making the missiles, we are making tanks, radar systems, night vision systems, and many other products for our armed forces. I think there's a growing market, but the strength of the Indian designs is that they will provide state-of-the-art, low-cost solutions. And that's where we are offering our light combat aircraft, which is one of the lowest cost in the world. We are offering this as a possible export items with a very high potential, and many other products. I think India is getting ready to open to the world with its new products. طبعا مشاهدينا راح نكون متواصلين معاكم، وزميلنا محمد سعد ما شاء الله فعال في المعرض، راح نشوف من ضيفه وبنرجع نتواصل معاكم. اشكر الزملاء في الاستديو حسن ونوره. طبعا ارحب فيكم مره ثانيه مشاهدينا. انا موجود في المعرض المصاحب لمعرض البحرين الدولي للطيران. هذا المعرض او هذه الخيمه الكبيره يرى فيها العديد من الشركات، عديد من المشاركات، والله وفي شركه خلفي يعني لفتت انتباهي اسمها ديستريكت انتليجنس تكنولوجي، وحبيت استضيف رئيس التنفيذي لهذه الشركه الاستاذ حسام بغدادي. صباح الخير وحياك الله. حياكم الله، اهلا وسهلا فيكم. احنا برضه تشرفنا ان نكون موجودين ضمن هذا المعرض. استاذ حسام، في بدايه يعني احنا ما راح نكون بعيدين عن الطيران، لان الطيران اساسه هو التكنولوجيا، فنبي نتكلم عن شركتكم اللي هي ديستريكت انتليجنس تكنولوجي. ما هي هذه الشركه وما هي الخدمات اللي توفرونها؟ DIT actually stand of District Intelligent Technology هي شركة integrated company. عندنا أقسام طبعا يخص عالم السكيورتي أكيد اللي يسمونه اللي هو لو كرنت أو العالم القوة الخفيفة. بنفس الوقت احنا بنشتغل بعضه مالتي ميديا. المالتي ميديا ريليتد لأي سولوشن بنقدمه، سواء كان إذا كان قطاع طيران أو قطاع خدمي لأي قطاع آخر. نقدر نعطي تصور كامل أو حلول كاملة لأي جهة تجي عندنا او تتقدم لنا، نقدم لها بالحلول. بنفس الوقت احنا نقدم طبعا يونيك برودكتس ان ترمز اوف الشاشات الداخليه او الخارجيه، كانت بالاحجام كبيره عملاقه او كانت محليه. وبنفس الوقت نمتاز احنا بعمليه اللي هي يسموها التزاوج ما بين الاجهزه او الانظمه بعالم اللي نسميه احنا TCP/IP او عالم الاتصال الان الجديد الان لكل العالم يتجه له. فبالتالي هذا وضعنا احنا كشركه متخصصين في هذا الكلام. وهذه تقريبا شغلنا بشكل عام. استاذ حسام، الامانه يعني مجال التكنولوجيا مجال متطور، ويوميا في امور مستحدثه تطلع على الساحه، فهناك منافسه قويه بين الشركات. يعني كيف تقيم بدايه المنافسه في الاسواق بالذات في منطقه الخليج في الخليج العربي؟ يجوز احنا الان نتكلم على منطقه اعتقد انه هي اصبحت الان متقدمه لسبب رئيسي. كلنا احنا دائما نبدا من حيث انتهى الاخر. اذا بدات مع اي شركه خارجيه اوروبيه او غربيه او واتس ايفر، احنا نشوف ايش اللي الان التكنولوجيا وصلت له، ناخذ من الاخر ونبدا. فهذا هو التقدم اللي احنا نتكلم فيه.
اعتقد الخليج بشكل عام صار مرمى الان، يعني انا اشوف الان شركات من كل العالم موجوده الان في المعرض، يعني انا اشوف شركات من تركيا، من المانيا، من اليو كي، من انجلترا، فهذا معناته انه احنا عندنا استقطاب وفي فكر. الان الخليج صار عنده فكر يفهم شنو يعني التكنولوجي والسيرفيسز، وباختصار اذا انت ما كنت من رواد هذا الكلام فانت حتكون في الاخر. فاحنا دائما نحب سواء كان دول عربيه طبعا شخصات دول الخليج بالذات، واعتقد البحرين يمكن انسب مكان تقدر من منبر البحرين تقدر تقدم هذا الكلام. ايضا اللي يميز البحرين هو موقعها الاستراتيجي، يعني مو بس اتكلم ايضا عن من ناحيه يعني كان المجال الجوي مثل الطيران، لان هي محطه رابطه بين الشرق والغرب ايضا في جميع المجالات. فخلينا نتكلم عن موقع البحرين واهميته في كل المجالات، بالذات ايضا مجال التكنولوجيا. اليوم البحرين اصبحت يعني مكان استقطاب يستقطب العديد من الشركات، العديد من المجالات الحديثه يعني. 100%. البحرين دائما الملاحظ فيها علم، والعلم هذا يعني موجود اوكي، ولكن الكثافه اللي موجوده، العلم اللي موجود، الثقافه اللي موجود، الفكر الموجود. اكيد طبعا الاداره او الحكومه او المسؤولين في البحرين هم فاهمين هذا الشيء، يبغوا انه هذا الكلام يكون متقدم. احنا دائما نقول برضو اللي ينجح في البحرين ينجح في مكان اخر، واعتقد هذا لعده اسباب. اكيد طبعا يعني البحرين تاريخ عريق، يعني عندهم من بدايات اللي زي ما تفضلت ربط الشرق بالغرب، وهذا اكيد يعني هذا عامل مساعد. فوجود الان هالتطورات اللي موجوده الان في البحرين، الانفراستراكشر اللي الان موجوده، البيئه اللي هي موجوده اصلا وتهيئ لاي شركه تبي تجي للبحرين ويبدا من البدايات، فاعتقد هذه ذيس ذا رايت سبوت او هذا المكان الصح اللي احنا نبدا فيه. ايضا لاحظ يعني هذا المعرض المصاحب ايضا فتح المجالات لشركات اخرى يمكن ليست متخصصه بالطيران لكن متخصصه في مجالات اخرى. خلينا نتكلم عن هذا المعرض اليوم. شلون تشوف المعرض المصاحب يعني الزوار اللي يجون، شلون تشوف الاقبال على هذا المعرض؟ انا ما ابغى اسوي دعايه لنا، بس احنا تقريبا زي ما تفضلت احنا موجودين في المعرض، يمكن ما عندنا احد يصاحبنا في هذا الكلام، بس طبعا اللي الملفت للنظر ان الناس اللي مشاركه فيه لما يجون عندنا اوكي بيشوفون شيء ثاني. الغريب منه انه في عندهم الفكر نفسه. ايضا انا اخذت لفه في المعرض لقيت انه فعلا في اشياء مصاحبه جدا رائعه. لما انا اتكلم على نوع من انواع الكاميرات مثلا اللي تهمني انا، انواع الكاميرات اللي موجوده اللي تصاحب انواع السيرفيسز اللي موجوده الارضيه، او كان في عندك عده شركات موجوده، في عده شركات الان اصبح يعني هذا منبر. انا اعتقد انه انا ما حضرت المعرض اللي قبل، بس انا اقدر اشوف انه في المعرض الحالي هو منبر للانطلاق. فانا اعتقد اني حستناه للسنتين بعد حتى ان شاء الله نشارك فيه باكبر من اللي موجود الان، فان شاء الله تعالى. اكيد اخذت زياره على الطائرات الموجوده في الخارج، كلمنا عن يعني الطائرات الموجوده، المشاركات الموجوده، كيف تراها؟ انا رحت وجبت ابني اليوم معي على اساس يشوف. اوكي، صراحة الشيء اني انا اوقف تحت الطيران كذا بالطريقة هذه كان شيء جيد، شعور رائع. بنفس الوقت الحمد لله يعني التنظيم اللي صار انا اشوفه انه تنظيم رائع كمان. انواع الطائرات اللي موجودة كمان كانت وايد، يعني كان منها عدة قطاعات، منها المدنية، العسكرية، الخدمية والقطاع هذا. فاتصور انه هو غطى من جميع النواحي، وهذا يعني شيء رائع. انا ان شاء الله انه الله يوفقكم يعني ان شاء الله المستقبل، الله يخليك ويسلمك. بس هذا سؤال اخير فقط يعني طرأ على بالي بالنسبه لشركاتكم الدي اي تي، ما هي يعني نقدر نقول الماركت او الشركات المعينه اللي انتم تحاولون انه يكون التارجت مالكم في مبيعاتكم يعني؟ خليني اقول لك احنا الان دي اي تي اذا بغينا نتكلم شوي عنها، هي دي اي تي طبعا هي شركه خليجيه، موجودين عملنا كونسورتيومز مع شركات محليه منها كرييتر ومنها شركه كمان ميديا 6. احنا الان عم نحاول الهاردوير والسوفت وير والخدمات القطاع ان نقدم فيها لدول الخليج بشكل خاص بطريقه شوي مقننه، خلينا نقول الاحتياج العميل. فبالتالي انا السيجمنت اللي عندي او الشركات اللي احنا نهدف لها كل القطاعات نسميها احنا دائما سيجمنت فيرتيكال. الفيرتيكال يعني نبدا من الحكومه الين الشركات قطاع الغاز اند اويل، القطاع الهوسبيتالز، البانكس، او نروح هوريزونتال كمان ممكن نروح لاي قطاع اخر خدمي مصاحب. فهذا معناته انه نقدر ناخذ كل الشرائح اللي هي موجوده بكل القطاعات لسبب بسيط انه احنا بنشتغل صوت وصوره واكيد بيانات. هذول الثلاث اشياء
لو فكرت بأي شيء نظام موجود حوالينا، حتى أنا وأنا واقف قدامكم مع الكاميرا مع الصوت مع حضرتك موجود ونسمع، هذا هو شغلنا، فبيدخل في كل القطاعات. لذلك احنا ممكن نكون موجودين في أي مكان لأي نوع من أنواع الكلاينتس. طبعا احنا حنكون جزء من اس ماركت، في زينا كثير شركات، احنا حنكون جزء من هذه الشركات اللي تقدم هذه الخدمات ان شاء الله للبحرين ولدول الخليج باذن الله تعالى. حسام، ما في مجال ما في صعوبات، هل تحس هذا المجال مجال التكنولوجيا هناك صعوبات معينه تواجه اي شخص حاب يدخل في هذا البزنس بشكل عام؟ طبعا هو التحدي دائما هو العلم. دائما انت ما تبدا شيء الا تكون عارف فيه، وانا يمكن هذه النظريه عايش فيها طول عمري وبقدمها لكل اصحابي، تعلمتها وعم علمها. العلم في الشيء، العلم في الشيء، ترى التكنولوجي او اي شيء في الدنيا هذه كلها في الكره الارضيه، اي شيء انت تبدا تتعلمه فاذا بالنسبه لك حيبدا صحيح حتبدا تحقق فيه نتائج. لذلك انا اقول دائما اصعب سؤال بالعالم شنو؟ اصعب سؤال في العالم عشان ما اطول عليه، اصعب سؤال اللي ما تعرف اجابته. اوكي، وهذا شيء طبيعي. واسهل سؤال في العالم اللي انت تعرف اجابته، يعني سؤال المليون لما احد يكسب المليون يكون عارف الجواب. لذلك لازم تكون تعرف، فالتكنولوجي او غيرها لازم يكون عندك فيها نوع من العلم. فانت اذا ما عندك العلم الكافي لتقدم فيه، اوكي، والعلم موجود ومتوفر. يعني ما جاء احد اليوم اخترع اي شيء في الدنيا الا اخترعه بناء على علمه. فبالتالي عشان تقدم هذا الكلام فانت لازم تتعلم اللي تعلمه الاخر. وانس انك انت تتعلم الاخر فانت تقدر تقدم الخدمه نفسها. وهذا يمكن المنطلق، احنا من هذا المنطلق نشتغل. ما نقدم خدماتنا الا يكون عندنا علم فيها ومعرفه فيها قبل لا نقدمها للعميل، مهما كانت الظروف ما نقدمها الا نكون عارفين فيها. حسام بغدادي رئيس تنفيذي شركه DIT، الف شكر لك. الله يخليك، شكرا لكم للاستضافه والوجه الكريم ان شاء الله. الله يخليك، موفقين ان شاء الله. عن مراسلينا راح يشاركونا هذه التغطيه الخاصه بمعرض البحرين الدولي للطيران. ننتقل وياكم الى زميلنا محمد سعد عشان نشوف اخر الاخبار. ارحب بكل مشاهد وكل مستمع مره اخرى في معرض البحرين للطيران. طبعا انا موجود في المعرض المصاحب لمعرض البحرين الدولي للطيران 2014. الان معاي في هذا اللقاء القبطان ظافر العباسي الرئيس التنفيذي بالوكاله لاكاديميه الخليج للطيران. صباح الخير وحياك الله كابتن. صباح الخير اخوي محمد، كيف حالكم؟ استاذ، بدايه نبي نتكلم تعطينا نبذه عن اكاديميه الخليج للطيران. ما هي هذه الاكاديميه؟ أكاديمية الخليج للطيران طبعا تأسست في 2010، هي ابتدت شوية من 2009 بس رسميا أطلقوها في 2010 في أول معرض للطيران في البحرين، وهذه شرف لنا. احنا شاركنا في 3 معارض والحمد لله، وكل معرض يجيب لنا من خلينا نقول المستخدمين والزبائن أكثر وأكثر. الأكاديمية تطمح أنها تكون هي المركز الاختيار للتدريب للطيران لمجال الطيران، وهو يوفر الجودة العالية بالمعايير المحلية والعالمية. من أول شيء حقق المركز هو أن أخذنا الجودة الأوروبية والجودة البحرينية، فابتديناها مع الطيارين. وفرنا التدريب حوالي 200 طيار بترتيب طبعا مع مدارس ابتدائية للطيران، لأن احنا ما عندنا بالبحرين الطيران يعني بمطاراتها والطيارات الصغيرة، على أساس أن احنا ناخذهم بعدين وندرب الطيارين بالمجال الأكبر للطيارات الكبيرة اللي هي تعادل يعني شركات الطيران المحلية والخليجية. اي نعم. استاذي، احنا نعرف يعني طرق التدريب وفي اكاديميات الطيران تقريبا فيها نقاط متشابهه، ولكن كل اكاديميه تتميز بشيء معين، فما يميز اكاديميه الخليج للطيران؟ أكاديمية الخليج للطيران أكاديمية مستقلة من ناحية أن هي ما تتبع أي شركة طيران، فهذه يستقطب أو أنه يوفر الخدمات لجميع شركات الطيران. يعني شركات الطيران الخارجية ما تحب أن تبعث طيارينها أو أي أحد من موظفينها إلى شركات طيران أخرى على أساس أنه يدربونهم. احنا في أكاديمية الخليج نوفر هذه الشغلة، لأن مدربين محايدين خلينا نقول، وندرب جميع الفئات وجميع الشركات، منها القطرية وهي أكبر بارتنر يعني لنا، وعندنا الاتحاد وعندنا الإماراتية وعندنا الكويتية وعندنا العمانية وشركات أخرى صغيرة وكبيرة، يعني ما نبي نقلل من أحجام الجميع، والتعاون طيب. وإحنا بس مو متجهين طبعا بس في مجال الطيران أو عفوا كطيارين، متجهين أيضا للمهندسين
والمضيفين، مضيفين الأرضيين ومضيفين الطيران أيضا، فيعني جميع مجالات الطيران. استاذ، احنا يعني نعرف انه صار لكم تقريبا الحين 4 سنوات في هذا المجال. خلينا نتكلم عن الاسواق اللي انتم تحاولون تستهدفونها، يعني هل هناك يعني سوق معين الاكاديميه تستهدفه من خلال الخريجين الموجودين من الاكاديميه؟ طبعا احنا نستهدف البحرين اولا، وطموحي طبعا وطموح الاكاديميه ان هي تكون مركز التدريب لجميع قطاع الطيران بالبحرين. يعني يا ريت ان احنا كلنا نتكاتف والجهود يعني تتوحد نعم في مجال واحد، في اكاديميه واحده، مع التعاون طبعا، على اساس ان نوصل الهدف والستاندرد المطلوب للجميع، على اساس ان نوصل يعني اسم البحرين يطلع بصوره اوضح زين واقوى، وهذه بيساعدنا على ان احنا ننتشر في منطقه الخليج ومنطقه المجاوره للخليج، منها الهند طبعا وباكستان وشويه من شرق اوروبا. اي نعم. كيف تقيم يعني هذا المجال بشكل عام في المنطقه وفي العالم من ناحيه التدريبيه والتعليميه للطيران؟ طبعا في ازدهار عالي، لان حاليا السوق يتطلب ل 2030 احتياجات السوق حوالي 40,000 طيار و60,000 مهندس، فهذه الارقام هائله وكبيره. اي نعم، والمهندسين ياخذون من 2 إلى 3 سنوات على اساس انه يتخرجون. فانت يعني شنو الاعداد هذه؟ اي نعم، شنو الاعداد هذه اللي انت بتوفرها في نفس هالفتره هذه؟ فلازم ان الجميع يتكاتف، لازم ان الجميع يشتغل مع البعض على اساس ان احنا نوصل هالاعداد المهوله هذه. استاذ ظافر العباسي، رئيس التنفيذي بالوكاله لاكاديميه الخليج الطيران، الف شكر لك على هذا اللقاء. خليك، شكرا جزيلا، ما قصرتوا، الله يسلمكم. مشاهدينا، ننتقل الحين للزملاء نوره وحسن في الاستوديو وراجع لكم بعدين، خلكم معنا. مشاهدينا، طبعا نشكر الزميل محمد سعد على هذه التغطيه المتواصله. صباح الخير مشاهدينا، طبعا مره ثانيه رحب فيكم في معرض البحرين الدولي للطيران من المعرض المصاحب لهذا المعرض. الان معاي السيد يعقوب، احد المسؤولين من ال6 شركات التركيه المشاركه في هذا المعرض. Good morning, Mr. Yaqub. Good morning. Mr. Yaqub, as you told me that you are participating with 6 companies from Turkey. So let's talk about these companies. Well, those are expert companies on different areas. Turkish aerospace industries is expert on aerospace applications. The attack helicopter that we bring to this exhibition is one of their products. Other companies like Havelsan, they are experts on software applications, frigate modernization or simulators. Another one is Turkish engine industry. They are expert on aviation engines, manufacturing overhauls. RS is another company expert on naval systems. They had a contract with Bahrain, and first 2 fast patrol boats will be delivered in February, just 1 month after. And another one is Roketsan. They are also expert on missiles, missile applications, guided missiles, different kind of missiles. So more or less those are the companies that we are here. Another one is Otokar. They are expert on land systems, and actually they have a huge cooperation with Bahrain internal affairs, and they are also delivering 4x4 or 6x6 armored vehicles in Bahrain as well. So the armored vehicles that your police is using is the Otokar products as well. Amazing. There's a partnership between Bahrain and Turkey, and we know that there is a meeting will be happening with the Minister of Interior. Let's talk about the development, the enhancing that we know, and we see Turkey, it's developing their everything, we can say. Let's talk about the new technologies, the new development that happens in Turkey. Okay, actually, starting from the last 10 years, Turkey has made a huge investment in defense area. Before that, we were just a buyer from different countries, different companies. But starting from the end of 90s and beginning of 20s, we made a huge investment on our defense companies, depending on our Turkish armed force needs. And now we are getting the end products, like attack helicopter, like fast patrol boats, armored vehicles, simulators, software applications. More or less now I can say that we are mostly independent from the outside. In the past, the local content was around 25%. Now the local content for each product is around 60%. So we have doubled and more than doubled. Yeah, and we are going on to make investment on defense area. Actually, it is the
outcome of huge investment and the clear decision behind that investment. So I hope in the future we will also be an investment in the technological area, because for each main system actually there are some critical subsystems, and we are also getting some critical subsystems from outside. You know, there's an export license problem for some critical parts, so our next plan is to develop our technology depending on those critical subsystems and to be fully independent from the outside. Let's talk about the region, the GCC, Bahrain, KSA and Qatar and these countries. How important this region to Turkey as a business? Yeah, actually this region is the most important region for us, for Turkey, in different aspects, for religious aspects, for the historical aspects and the needs of the GCC countries. We think that we can share our technology, we can share our capacity with the GCC countries, the broader countries. For that reason, we are now here in Bahrain with 6 countries. Actually, this is the first time maybe we're here in this exhibition. This is the 3rd exhibition and first time we take place in this exhibition. But the important thing maybe we can say the attack helicopter. This is the first time that we take out the attack helicopter out of Turkey. This is the first country that we bring the attack helicopter. So I think it is another sign that we put a great importance to Bahrain and the GCC countries in this area. Thank you so much, Mr. Yaqub, and hope you enjoyed your time in here in Bahrain. Thank you. مشاهدينا طبعا كان هذا اللقاء مع المسؤول في شركات الست المشاركة هنا في من تركيا، مشاركة في المعرض. الحين نرجع للزملاء في الاستديو.